البرتغال على المونديال والكان. هذه حقيقه مره. المسؤولين ما كان حتى رئيس فيدراليه اعطى الاولويه للشبان. كل يوم المنتخب الاول هو همه الوحيد. ما لناش نخدموا احنا، ما عندناش تكوين وبركم. عارفين راسهم راه ما عندهم لا تكوين لا والو، عارفين راسهم راه ما عندهم لا كره لا والو. شويه من المنبع والضوء القليل جدا هو للمحترفين الجزائريين. بطبيعه الحال كنعرفوا كيمشيو بالطرق باش هذوك هما اللي موقفين شويه المنتخب الجزائري المحترفين الاجانب في الدول الاوروبيه. تكذبوا على الناس، ما كان حتى تكوين. كاين اللي تاخذ القرار ما يحبوش الفئات الشبانيه وما يحبوش التكوين الحقيقي. الله الله. الحمد لله المنتخب المغربي الخوت، المنتخب المغربي او الكره المغربيه بصفه عامه عندها لاعبين ممتازين في جميع الفئات الوطنيه، سواء العمريه الاقل من 15 سنه، الاقل من 20 سنه، الاولمبيات، المحليين، المنتخب الاول. الحمد لله الكره المغربيه جميع المنتخبات واقفه على رجلها ومنتخبات قويه وقويه جدا من طينه الكبار. أغنية اللي كاينة الخوت راه بزاف من الخلف ومرونته التكتيكية وشخصيته القوية داخل الملعب في بطولة كأس الخوت. في هذه التظاهرة اللي كانت في تشيلي المنتخب المغربي ربح مجموعة من اللاعبين اللي هما واعرين ديال بصح، مجموعة من اللاعبين اللي هما واقفين ديال بصح كالزبيري، مجموعة من اللاعبين كان ياسين جاسم لاعب مهاري كما كتشوفوا كيلعب برجل اليسرى بطريقة رائعة، وما قل اللاعبين اللي كيلعبوا بالرجل اليسرى في منتخباتنا المغربية. كاين بطبيعة الحال زياش، بطبيعة الحال زياش ما بقاوش بزاف. كذلك كاين دابا ابراهيم دياز بطبيعة الحال بازال مع طاول مع المنتخب، نتمنى يتألق وينفجر كأس افريقيا. والان الزبيري كيلعب برجله اليسرى، وكذلك كاين ياسين جاسم كيلعب برجله اليسرى. لاعبين ممتازين ان شاء الله غادي يكونوا تعويض كبير ودفعه معنويه كبيره للفئات العمريه القادمه ان شاء الله، ويكون الفئات اللي طالعه نموذج هذا الجيل الذهبي اللي حصل لكأس العالم لشباب تشيلي اللي ادعى عن جداره واستحقاق وقصى منتخب. تضع منتخب أقل من 20 سنة لينافس على جائزة أفضل منتخب. كيف من المفروض أنه منتخبات شبانية ربما جوائز أفضل منتخب شاب، أفضل لاعب من ويك منتخب فين كاين الفرق؟ اللي كانت من جوائز الفيفا بصفه عامه كيمشيو النسويه الحراس كذا كلشي فيهم، علاش غادي يديروا منتخب الشباب بوحدو؟ بغيتي نفهم. خذ لي فهم شي حاجه كتبنا في كومونتير، نخليكم كومونتيرات مفتوحين. اللاعبين الشباب الصاعدين، ولكن انك تدرج اسم كذلك منتخب اقل من 20 سنه من بين افضل المدربين في القاره السمراء مع المدربين وفين غادي يديروا كاس العالم؟ راه كاين 4 سنين كما كتعرفوا. فين غادي يعملوهم بوحدهم؟ راه ما يمكنش. هاد الناس اصاحبي راهم كيحلوا بواحد الطريقه ما بغيتش نفهم كيفاش كيحلوا المنتخبات الاولى، فهذا غير منطقي تماما. لذلك كرة القدم يا شباب. بطبيعة الحال المغرب غادي يعمل كرة القدم إن شاء الله في السنوات القادمة، لما لا؟ إنه أمر مذهل ما يفعل هؤلاء. لقد قلتها قبل أيام، واليوم توج أبطالا لكأس العالم تحت 20 سنة، وإن شاء الله في السنوات القادمة غادي نتوجوا بأبطال العالم في منتخب الكبير إن شاء الله، لما لا؟ المنتخب المغربي دابا أي منتخب غادي يبقى ضده يضرب له 60,000 حساب. 20 سنة ضد الأرجنتين التي قدمت بطولة جيدة جدا أيضا. ما يقدمه هؤلاء اللاعبون يزداد إبهارا يوما بعد يوم. نصف نهائي كأس العالم 2022، بطل كأس أفريقيا تحت 23 سنة، وصيف كأس أفريقيا تحت 20 سنة، بطل كأس أفريقيا تحت 17 سنة، ميدالية برونزية في أولمبياد، وكذلك كأس العالم في تشيلي في أولمبياد 2024، ونهائي كأس العالم تحت 20 سنة 2025. باش كتشوف الطفرة القوية للكرة المغربية. قد فازوا بالعديد من الألقاب في أفريقيا، وهذا ليس بالأمر الهين، حيث توجد منتخبات قوية مثل الكاميرون ونيجيريا. واليوم أيضا فازوا علينا نحن الأرجنتين. الحمد لله فزنا على الأرجنتين في 2 مباريات رسمية في أولمبياد باريس اللي كانت في السنة الماضية، ودابا فزنا عليهم الخوت في كأس العالم لتشيلي في الفينال، وبين 2.5 مليار واحد اللي كان كيتفرج في المباراة. وتوجوا أبطالا للعالم لأول مرة في تاريخهم. المستقبل الذي ينتظر هذا الفتى واللاعب رقم 7 الذي لا أتذكر اسمه، موهبة لا تصدق يا أخي.
عثمان مع ما ان شاء الله يكون يتالق، يعطيه المدرب في الدوري الانجليزي، يعطيه فرصه ويتالق ان شاء الله، وعنده من الامكانيات ليصبح لاعب محترف رائع ينافس في المركز ديالو اعتى واقوى الاجنحه العالميه. انه امر يدعو للاعجاب حقا. وفي المنتخب الاول لديهم ابراهيم دياز وبونو